لا لا تعال. صباح الخير، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. امبارح ها سعودية، امبارح كان يوم قوي جدا. سألت إذا فيني أحكي لكم، قالوا لي لا. والله بتعرفوني أنا من بعد قصص ال suspense كلها ما عاد بدي suspense بحياتي، فقالوا لي لسه ما فينا نحكي، بس إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله خلال 10 أيام تماما بالكثير يعني بتكونوا فهمتوا كل شيء. شيء كثير حلو صورناه أنا وشيرين. ثاني شيء، أسامة ليش شيرين ما عم تصور سنابات؟ ليش ما عم تصوري؟ قولي لهم ليش ما عم تصوري سنابات؟ لأنه هاي. ليش ما عم تصوري سنابات؟ ما عم أصور سناب شات لأنه في عندي خطة جديدة عم اتبعها. شو هي؟ اللي هي أنا عم بسمع معكم لأول مرة هي الخطة. الفلوجات. so لما عم أكون عم أصور فلوجات، تعرفني بالعادة أنا كثير شاطرة بالفلوجات. طب خليني أنا أقول لك أنت شاطرة بالفلوجات، شو رأيك؟ إيه؟ أنت شاطرة بالفلوجات. شكرا شكرا جزيلا. فلما بصور هالمحتوى ما بحب إني أحط المحتوى على تطبيق ثاني. هي عم تحكي عنك بمقابلة. عم تحكي كأنها بمقابلة هلا. ايه طيب. عشان أوضح اللي عم بيصير. توضيح وين نحن على التلفزيون؟ سناب شات. المهم عم صوركم vlog، عشان هيك ما عم نزلكم سناب، لأنه قال بدها قوي. ايه بدها اياكم تشوفوا لأول مرة بال vlog. وامتى حينزل ال vlog؟ بكره هيك قال أوسي. بكره ان شاء الله. ان شاء الله بنلحق نمنتج ليالا بكره. وبس والله.